مرحبا بكم أصدقائي. في هذا الفيديو سوف نتعلم طريقة حياكة الفستان. سوف أستخدم هذا النوع من الخيوط فتلة رفيعة. هنا أيضا سأستخدم الإبر رقم 3 ومن ثم سوف أنتقل إلى الإبر رقم 2. نبدأ أولا بإنشاء 34 غرزة. نبدأ الآن بحياكة سطر غرز خلف كامل. ننتقل الآن إلى السطر الثاني وهو أيضا سطر غرز خلف كامل. ننتقل الآن إلى تقسيم البدن. نبدأ من الطرف أي الخلف 6 غرز أمام، ومن ثم غرزة فاصلة 3 غرز أمام الكم، غرزة فاصلة 12 غرزة الصدر أو الأمام، غرزة فاصلة نكرر أيضا 3 غرز كم ثاني، غرزة فاصلة و6 غرز نهاية السطر. نبدأ الآن بالحياكة 6 غرز أمام، نضع دبوس ومن ثم غرزة فاصلة نضع دبوس أيضا، 3 غرز الكم أيضا نضع دبوس، غرزة فاصلة نضع دبوس ثاني. الآن 12 غرزة وهي غرز الصدر أو الأمام. هنا أيضا نضع دبوس، غرزة فاصلة نضع دبوس، 3 غرز الكم الثاني نضع دبوس أيضا، غرزة فاصلة نضع دبوس ومن ثم 6 غرز وهي غرز الخلف. بهذا الشكل يتم تقسيم النمط. نعود الآن بسطر غرز خلف كامل. الآن السطر الخامس وهو سطر التزايد. نبدأ ب6 غرز أمام، الآن إضافة غرزة هنا يصبح لدينا 7 غرز. ننقل الدبوس، الغرزة الفاصلة ننقل الدبوس أيضا، هنا عند الكم نضيف غرزة من كل طرف بهذا الشكل، 3 غرز ومن ثم إضافة غرزة ثانية من الطرف الثاني، يصبح العدد 5 غرز. ننقل الدبوس، نحيك الغرزة الفاصلة، ننقل الدبوس أيضا، في الأمام نضيف غرزة من كل طرف، يصبح العدد 14 غرزة، ونكمل أيضا الطرف الثاني بنفس الطريقة. نعود بالسطر السادس الآن سطر غرز خلف كامل. نبدأ الآن بالسطر السابع. أولا 7 غرز أمام، تتم إضافة غرزة هنا، يصبح العدد 8 غرز. الغرزة الفاصلة، الآن الكم 5 غرز، تتم إضافة غرزتين من كل طرف غرزة، يصبح العدد 7 غرز. الآن الغرزة الفاصلة، هنا الأمام 14 غرزة، تتم أيضا إضافة غرزتين من كل طرف غرزة، يصبح العدد 16 غرزة، ونكمل باقي السطر بنفس الطريقة. السطر التاسع أمام، نبدأ ب8 غرز، نضيف غرزة يصبح العدد 9 غرز. الآن الغرزة الفاصلة
هنا لدينا 7 غرز، نضيف غرزتين من كل طرف غرزة، يصبح العدد 9 غرز. طبعا هنا غرز الكم، الغرزة الفاصلة، غرز الأمام 16 غرزة، نضيف غرزتين من كل طرف غرزة، يصبح العدد 18 غرزة. السطر 11 نبدأ ب9 غرز، نضيف غرزة، يصبح العدد 10. الغرزة الفاصلة، غرز الكم، لدينا 9 غرز، نضيف غرزتين من كل طرف غرزة، يصبح العدد 11 غرزة. الغرزة الفاصلة، هنا الأمام لدينا 18 غرزة، نضيف غرزتين من كل طرف غرزة، يصبح العدد 20 غرزة. السطر 13 نبدأ هنا ب10 غرز، نضيف غرزة، يصبح العدد 11 غرزة. الآن الغرزة الفاصلة، ومن ثم غرز الكم، لدينا 11 غرزة، نضيف غرزتين من كل طرف غرزة، يصبح العدد 13 غرزة. الآن الغرزة الفاصلة، ننتقل إلى الأمام، لدينا 20 غرزة، نضيف غرزتين من كل طرف غرزة، يصبح العدد 22 غرزة. السطر 15، تقسيم السطر 15، هنا لدينا 11 غرزة، نضيف غرزة، يصبح العدد 12 غرزة. الكم لدينا 13 غرزة، نضيف من كل طرف غرزة، يصبح العدد 15 غرزة. أما بالنسبة للأمام لدينا 22 غرزة، نضيف من كل طرف غرزة، يصبح العدد 24 غرزة. السطر 17 أمام، نبدأ هنا من الطرف، لدينا 12 غرزة، نضيف غرزة، يصبح العدد 13 غرزة. هنا الكم لدينا 15 غرزة، نضيف من كل طرف غرزة، يصبح العدد 17 غرزة. بالنسبة للأمام هنا أيضا لدينا 24 غرزة، نضيف غرزتين من كل طرف غرزة، يصبح العدد 26 غرزة. السطر 19 نبدأ ب13 غرزة، بالإضافة إلى غرزة، يصبح العدد 14. الكم 17 غرزة، نضيف غرزتين من كل طرف غرزة، يصبح العدد 19 غرزة. الأمام 26 غرزة، نضيف من كل طرف غرزة، يصبح العدد 28 غرزة. انتهينا الآن من القسم العلوي من الفستان. نبدأ الآن بالقسم السفلي. طبعا القسم السفلي يبدأ بزيادة غرزة بين كل غرزتين، بالإضافة أيضا إلى إقفال الأكمام. نبدأ هنا غرزة الطرف، ومن ثم غرزة أمام، بعد ذلك تتم إضافة غرزة هنا، بهذا الشكل. أيضا نكرر غرزة أمام، إضافة غرزة. طبعا السطر كامل نكرره بهذه الطريقة، بالإضافة إلى إقفال الأكمام ضمن السطر. انتهينا الآن من الجهة الأولى. سوف ننتقل الآن إلى إقفال الكم.
بهذا الشكل أنهينا إقفال الكم. ننتقل الآن إلى الأمام، أيضا إضافة غرزة بين كل غرزتين. بهذا الشكل أنهينا تقسيم الأمام والخلف مع الأكمام. نقلنا الفستان إلى إبرة دائرية الشكل نمرة 2. نكمل الحياكة الآن 32 سطر باتجاه الأسفل، وهذا هو الشكل النهائي. نبدأ الآن بالسطر 33 وهو سطر غرز أمام، طبعا من جهة الخلف. ننتقل الآن إلى السطر 34 وهو سطر التخريم. نبدأ بغرزة على الطرف، الآن آجورة، اختصار غرزتين في غرزة واحدة، أيضا نكرر آجورة، اختصار غرزتين في غرزة واحدة. نكمل السطر كامل بهذه الطريقة. هنا انتهينا من السطر 34. ننتقل إلى السطر 35 وهو سطر غرز خلف كامل. الآن السطر 36 أيضا سطر تخريم ولكن بالاتجاه المعاكس. نبدأ بغرزة الطرف، أجورة، اختصار غرزتين في غرزة واحدة ولكن باتجاه اليسار. نغير اتجاه الغرز بهذا الشكل ونختصرهما هكذا. أيضا نكرر آجورة، اختصار غرزتين في غرزة واحدة. أيضا نكمل باقي السطر بنفس الطريقة. السطر 37 سطر غرز أمام ولكن من جهة الخلف. بعد الانتهاء من هذا السطر نكمل الآن 3 أسطر غرز ثابتة. وصلنا الآن إلى السطر الأخير. نقوم الآن بإقفال الغرز. نبدأ الآن بحياكة أطراف الفستان بغرزة كروشيه. أولا غرزة حشو، الآن 3 عواميد بلفة واحدة في غرزة واحدة. نبدأ العمود الأول، طبعا بعد غرزتين من غرز الفستان. الغرزة الثالثة، العمود الأول، العمود الثاني، العمود الثالث، الآن 3 غرز نضعها أيضا في الغرزة هنا. نكرر النمط مرة ثانية، طبعا بعد غرزتين من غرز الفستان ننتقل إلى الغرزة الثالثة
نضع فيها 3 عواميد أيضا. طريقة حياكة الزهرة الآن. نبدأ بسلسلة مؤلفة من 4 غرز، نثبتها في الطرف. الآن 4 غرز أيضا، نثبتها في نفس الغرزة، نكرر أيضا 4 غرز. بهذا الشكل نصنع 5 أوراق للزهرة. وصلنا الآن إلى تطريز الفستان. طبعا سوف نرسم أوراق بشكل عشوائي بهذا الشكل. نثبت عليها الأزهار هنا بهذا الشكل. هنا لدينا طوق الرأس، نبدأ بالسلسلة بحجم الرأس ونكمل فوقها غرز حشو من الطرفين. نبدأ الآن بحياكة الحذاء. لدينا هنا 19 غرزة، نقوم بتقسيمها إلى 3 إبر، في كل إبرة 6 غرز، في الإبرة الثالثة 7 غرز. نبدأ الآن السطر الأول غرز أمام ثابتة. السطر الثاني بعد كل غرزة نضيف غرزة، ينتهي لدينا السطر ب38 غرزة.
نكمل الآن حياكة 5 أسطر بشكل دائري. السطر السابع الآن سطر غرز خلف كامل. بعد أن أنهينا سطر الخلف نكمل الآن 12 سطر غرز أمام. وصلنا الآن إلى السطر الأخير، يتم إغلاق هذا السطر وينتهي الحذاء. نغلق الآن الحذاء بهذا الشكل. نصنع سلسلة مؤلفة من 18 غرزة ونثبتها في الطرف المقابل. نغلق الآن الفتحة في الأسفل بهذا الشكل. بهذا أعزائي نكون قد وصلنا إلى نهاية الفيديو. أتمنى أن يكون قد أعجبكم الشرح. إلى اللقاء في فيديو جديد.